سرقاهم وحطاهم. كيبغي مرا ناضيه فحله بنت الدار اللي كتحطها في الدار كتبقى تقول الحمد لله انا كنجيب الاصل. شوف، بغيت نوي على واحد الحاجه. شي une fois نتايا ملي كدوي على ملي يا ربي ملي نتايا كتعاطى مع العيالات. يا واش اخوت، ومرحبا بكم الدراري في فيديو جديد. كما تشوف عنوان في miniature، so ما نطولش لكم بزاف. لكن اول مرة كتشوفني دابا بحال like، subscribe، تابوناو، ديروا لي شي commentaire الله يحفظكم. دخلوا ديروا commentaire، une fois تدخلوا تشوفوا الفيديو ديروا commentaire. اليوم réaction جديدة بالباله جديده. تحياتي اي واحد كيعرفني. المهم ما نطولش لكم بزاف. المهم ما عرفتش اش قلت هادي. المهم ما علينا، اليوم جبنا لكم شي حاجة اللي هي هربانه، خصهم ما نطولش لكم بزاف. نبداو في اول فيديو ديالنا. نكتب لك الفيرما ونزيدك تبرعي ليا اجيك الداريه يا رضي عليا. ما تشوف الفيديو هذا صراحة الحياة ماشي سهلة الصراحة. شوف انسان تبرزيط، شوف البيجامة ماشي مزيانة، ولكن داكشي كيبان من تحت البيجامة ماشي هو هذاك، فهمتي؟ شنو نقول لك والله اختي عافاك فين داركم جم. لا حول ولا قوة إلا بالله والله العظيم. والله شوف كندوي بشوية حيت كنتصور دابا تقريبا 2 ديال الليل، مالين الدار ناعسين وانايا فهمتي ما بغيتش نبرزطهم. so تابوناو وتفاعلوا مع الفيديو، صافي هادشي اللي كاين. ناري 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 ناري، امالك اخويا، امالك امالك. احردها هادشي اللي كاين والله تحردها بالله. شكون لك سان قلبو انا ولا انتي؟ انا ولا انتي؟ شوف صراحة الدراري الصغار اللهم يديروا، المهم خلقنا حرام، ولكن اللهم يدير بحال ما هكا ولا يدير شي حاجة أخرى. هادشي اللي كنعرف الصراحة، فهمتي؟ اللهم يدير بحال ما هكا ولا يدير شي حاجة أخرى اللي غادي يمشي في الهاوية، فهمتي؟ خصوصا دابا ولاد اليوم راكم عارفين ما تخربيق وصافي وحق الله. إيه؟ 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 سير اخويا، سير الله يعفو عليك، سير. هادو راه مصر الله يدير لكم شي شوبة الخير. نتوما راه عندكم صراحة هادشي ولا كيخلع والله. شوف هادشي التخربيق كامل بالنسبة لي انا ولا كيخلع، فهمتوا؟ والله ما عرفتش من نقول صراحة، تصدمت بزاف والله. والفيديو فيها السلبيات، ما كاينش حاجة إيجابية نشوفوها ولا والو اصاحبي، اما كاينش اصاحبي. الو اشي هادي شوفوني. ما عرفتش والله هاد الناس اللي مزيانين حق الله، الناس الكبار تيكونوا مشكل وحق الله. شوفوني شوفوني شوفوني. انا تنضرب على امك 300. ها هي 300 درهم ديال هذيك الملفاي ولا ما عرفتش. Come on, let's go. Ready? Yeah, I'm ready. I'm scared. Come on, let's go. حلو الثقة، فين هي الثقة؟ بان ليا الثقة الصراحة شي في هاد الفيديو. واو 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 واو. امالك اخويا، امالك امالك عليا، امالك امالك امالك. عرفتي كي ولات لي، عرفتي كيفاش دات لي بحال ما كانت. الثقة مع الأرض، امشي. وشقاهم وحطاهم. كاع اختك حدا امك حدا خوتك حدا شي حاجة. امك تتهضر على سيدك شد امك جا لاوروبا غير هادي 6 سنين كلمها مخدم 40000 عائلة واكله معاه الخبز. بنادم كيدخل صدق المؤمنين. فين عندها المشكل؟ واحد مش مكان ديال الخلا جالس في القهوة شاد تيفتح في جوانتي ولا تيهضر. داك اللي عطاه طيزول عليه فكو. شقاهم وحطاهم. كيبغي مرا ناضيه كحلة بنت الدار اللي كتحطها في الدار كتبقى تقول الحمد لله انا كنجيب الاصل. شوف بغيت نوي على واحد الحاجة، شي une fois نتايا ملي كدوي على ملي يا ربي ملي نتايا كتعاطى مع العيالات انت راه وليتي منهم، صافي وليتي منهم محسوب عليهم، سالينا عن خاص غير تركب داكشي في تركيا. سيروا ترجعوا شوية بركة من التقزيق ديالكم. اي واحد شتوه متزوج كتبوز، وانا ما تيعجبنيش استحمار الشعب المغربي، ما تيعجبنيش هذه القضية. وكما تنقول لكم الايام طويلة والحمراء مشايه، انتم غتشوفوا كلشي بعينيكم. وشوفوا دابا هذا شنو خليهم يديروا اللي بغاو، فهمتي؟ شي une fois انسان اللي كيطلع دابا انت انسان بادي يوتيوب ولا فيسبوك ولا اللي كان، فهمتوني؟ نتوما اللي كتدخلوا تفرجوا، نتوما اللي كتدخلوا تفرجوا عادي، فهمتي؟ كتبوا عليكم انسان اللي خصو يدخل، فهمتي؟ خصو المهم ما علينا، راكم نتوما عارفين شنو كنت نقولوا، هادشي اللي كاين. شوف انت درتي ازورني جا اخر نشوفو حنا واش الناس زين عندك ولا لا. ما بان ليا ناس زين عندك اخويا، هادشي اللي كاين، ما بان ليا حتى شي حاجة الصراحة. ديالي عرفتي لقيتيني في بوزنيقه طالعه من البحر وصاحبتي فيا الموت ديال الجوع. شوفي انا بغيت شي حاجة تكون فيها الشوا. لا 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 ما بغيتش داكشي، بغيت شي resto يكون فيها الشوا. غتصيفط لي هو صافي دابا صيفط لي دابا نشوف فيا الموت. عتقيني اختي غنموت لكم هنا. ناري هادي تعطلات عليا بصح، تعطلات عليك ويلي. تيسيري كوك دايرة مزيره على ديك، ما فهمتش واحد القضية كتزيرو بحال ما كانتش. طلعي السروال حتى للزداك هذاك، ما فهمتش انا علاش نتوما كطلعوا لك السروال حتى للزداك هذاك وكتخليهم مساكين مقيمش. لا حول ولا قوة الا بالله العظيم، لا حول ولا قوة الا بالله العظيم. سوق اليوم سال الفيديو ديالنا، كنتمنى يعجبكم، كنتمنى يكون الرياض اعجاب ديالكم. صمت اشكركم بزاف، كان معكم ايوب الحيا، نشوفكم في الفيديو الجاي. السلام عليكم، ديروا like، ما تنساوش ديك ال subscribe، الله يحفظك. يلا سير اللهم يسر، صبحوا على خير. خمشيش انا الناس غدا عندي ما يدار. تهلاو في راسكم. ايا صوت الشارع، يا فين حقوقي، يا فين احلام الضيعة، الشباب كيحلموا ولكن الحياة صعيبة. يا الناس كتقاتلو تا كيفاش.